السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نبدأ بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مرحبا بكم على قناة ريان. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. ان شاء الله غادي نفصل ان شاء الله جلابة مخزنية للأطفال وللبنيتات الصغار. تبعوا معايا ان شاء الله غادي يعجبكم هذا الفيديو كما قلت لكم. غادي نفصل ان شاء الله بطريقه سهله ومبسطه. يعني ممكن اي مبتدئه تفصل ان شاء الله الجلابه البنيته الصغيره ولا او الطفل الصغير. يعني كندير انا نفس الطريقه كنديرها للاطفال الصغار والبنات، يعني نفس الطريقه، يعني جلابه مخزنيه سهله ان شاء الله. انا اختاريت هذا الثوب يعني ديال البرد، حيت حنا عندنا هنا البرد بما حنايا يعني حنا في مدغشقر. نتوما خذوا الثوب يعني ديال الصيف مبرد هكا، يجي روعه في جلابه مخزنيه ان شاء الله وجبليه. وتبعوا معايا. مرحبا بكم على قناه ريان، ومرحبا بالجدد اللي يلا التحقوا بينا، وشكرا بزاف على التعليقات الزوينين اللي كتكتبوا ليا. الله يجازيكم بخير. ونبداو بسم الله. بسم الله. نحاول نقدد الخطوطه ولو هكا عمودي، ما يكونش افقي، يعني ما يكونش بحال هكا بحال ما هكا، ما يكونش بحال هكا. غنحاول نقدد الخطوطه نجيو في هاد الثوب بحال ما هكا. هذا الثوب فيه 1.5 متر على 1.5 متر، يعني 1.5 متر العرض و1.5 متر الطول. بالنسبه نتوما يعني الا بغيتو ديروا السفيفه ولا بغيتو ديروا جلابه، حاولوا تخليوها جهه مفتوحه وجهه مغلقه بحال هكا. تخليوه هنايا سنتيم، تخليوه مثلا هاد الحاشيه يعني سنتيم، هنا مفتوح وهنايا مغلق. اما هنا انا ما عنديش، متوفرش عندي السفيفه. غنديباني بلي عندي واحد الحاجه يعني مثل الطرسان، متوفرش عندي السفيفه. اذا غادي ندير انا جهه بجوج كلهم مغلقين بحال هكا. غادي نخدم هكا هنا فين غندير الكول، غنخليها الجهه كلهم مغلوق، يعني جهه الداخل مغلقه والخلفيه مغلقه والامام مغلق. كما قلت لكم نتوما ديروا هذيك الطريقه اللي قلت لكم. فهمتني على هكا على هذا الشكل. نتمنى يكون واضح. نخليو هذه الحاشيه مابقاوش تاخذوا منها العبار، هبطوا شويه لتحت. دائما خليو واحد نص سنتيم باش تفادوا هذه الحاشيه. بالنسبه للدراري الصغار دائما حطوا المقاس حداكم. المقاس كيكون هنايا في الكتاف، يعني الكتاف كيكون 15 سنتيمتر. هاد ان شاء الله هذه الفصاله غنديرها يعني ما بين 3 سنين ل 5 سنين، 5 سنين ونص بحال هكا. اول حاجه غادي نهبط 2 سنتيمتر كما قلت لكم. خليو هذه الحاشيه نهبط هنايا 2 سنتيمتر باش ندير تقويره العنق. وندير هنا 6، ممكن ندير حتى 5 على حسب 5 ل 6. انا غندير 6 سنتيمتر على حسب البنيته. اذا كانت ضعيفه او غليظه ديروا 6 من الاحسن، الا كانت ضعيفه ديروا 5. نقور الان التقويره ديالي، تقويره الخلف. غنفصل الخلف والامام في نفس الوقت. باش ندير تقويرات الامام نهبط 6 سنتيمتر وندير التقويره. ممكن ديري هذا الشكل، ديري واحد الزاويه بحال هكا، عاد تقوري باش يسهل عليك. نمر الان الكتف. عندي هنا في الكتاف 32 نقسم على 2 يعني 16. ناخذ من هنايا 16 16 نهبط ب2 سنتيمتر باش ندير الكتف. الكتاف كنريح الكتاف هنا، يعني الكتاف العادي غنطيحو ب2 سنتيمتر. سمحوا لي ما نقدش لكم. اولا دائما ندير الطول هو الاول، ماشي مشكل ندير الطول. عندي هنايا 90 سنتيمتر في الطول ونزيدو 6 سنتيمتر
باش نحدد المستطيل هو الاول. ندير الطول عندي 90 وغادي نزيد 6 سنتيمتر، يعني ممكن الطفل يكبر فيها كما كنقولوا، يعني تكبريها من بعد تنيها. هذا هو المستطيل ديالي. الجلايل ان شاء الله غادي ندير فيها 28 ندير فيها 26 المهم 26 28 الى 30، يعني من 29 30 من 29 حتى 30. بالنسبه للاطفال غندير هنايا 26 هنا فين جاتني. بعد زياده اللوغلي ممكن نستعمل المسطره او ايدي. هنا فين جاتني بعد ما حصلت المستطيل، يعني هذا هنا فين على هذا المستطيل غنخدم، على هذا المستطيل غادي نخدم نسطرو باش يكون واضح لكم. يعني من الجلايل كتحصري المستطيل. بحال ما هكا باش نطيح الكتاف. يعني هنايا درت هنايا من هنايا دائما من هنا درت 16 سنتيمتر، غادي نزيد 6. هذه جلابه مخزنيه غادي نوسعها، غادي نضيف 6 سنتيمتر هنا فين جاتني 6 سنتيمتر، وغادي نسطر. يعني ممكن طيح الكتاف ب 4 سنتيمتر. غادي نسطر من الكتف حتى هنايا. عندي هنايا طاح الكتف ب 4 سنتيمتر، يعني بالنسبه للاطفال طاح الكتف ب 4 سنتيمتر. ندوزو الان للصدر. عندي في الصدر في المقاس ديال الصدر عندي 17 سنتيمتر، نضيف لها جوج يعني هي 19. غنهبط دابا بالتركيز كما قلت لكم، التركيز هو الصدر. غادي نهبط هنايا 19 سنتيمتر. هذا هنا فين غتلاقى ليا الكم، يعني هنا هذه النقطه طيحت الكتف، وهنايا يعني الصدر، يعني التركيز هو هذا او الصدر. التركيز هو الصدر كما قلت لكم. عندي 19 في الصدر، غادي ندير هنا 19. غادي نهبط ندير الحوض، يعني من هنايا عندي هنايا 25، ومن هنايا يعني من خط الصدر نهبط في 16 سنتيمتر. بالنسبه للاطفال غادي نهبط هنا، يعني من هاد النقطه هنا غادي نهبط 16 سنتيمتر باش نحدد الحوض. عندي في الحوض هنايا في المقاس عندي 20 سنتيمتر. غادي مع التوسعه غادي نزيد 3 سنتيمتر ديال التوسعه، يعني 20 غنضيف ليها 3 يعني 23. هنا فين جاتني 23 سنتيمتر الحوض. هذا خط الحوض صافي. الان غادي نلاقي النقاط. بالنسبه بحال هكا غتجيني زاويه قائمه كما قلت لكم. هنايا غادي نقوس، هنايا غادي نقوس باستعمال يديه او البيروكي. نمشي نلاقي هاد النقطه مع هاد النقطه، وغنلاقي هاد النقطه مع الجلايل. ناخذ المسطره احسن. يعني ساهله في صالة جلابه مخزنيه بالنسبه للاطفال. بالنسبه لهنايا غادي نطلع ب2 سنتيمتر. نمشي هكا ونطلع ب2 سنتيمتر وغادي نقطع. قبل ما نقطع ندير مراجعه. دائما كما قلت لكم راجعوا الثوب ديالكم قبل ما تقطعوا. هبطت هنايا ب2 سنتيمتر ودرت 6 سنتيمتر
6 سنتيمتر وقوس. درت هنايا 16 سنتيمتر، ها هي 16 سنتيمتر، وضفت ليها 6 سنتيمتر باش نطيح الكتف، ونصل هاد النقطه الى هنا باش ندير تقويرات الامام. هبط ب 6 سنتيمتر من هنايا الى هنا وندير التقويره ديالي. هنايا خديت 19 سنتيمتر في التركيز، وفي الصدر درت 19 سنتيمتر، ودرت هنايا 24 سنتيمتر او 23، ودرت هنايا الجلايل 26. ولقيت هاد النقاط، هاد النقطه نقوس هنايا شويه، يعني ندخل بواحد سنتيم ولا 2 سنتيمتر ونقوس، ونمشي هكا نصل النقطه تاع الجلايل، وزدت اللوغلي 6 سنتيمتر. والان نقطع. بسم الله على بركه الله. بعد ما قصيت الخلف، هذا هو الشكل ديالو. بعد ما قصيته نحيد الان الخلفي باش نقص الامام. يعني دائما نقاد الثوب ديالي بحال هكا، نحاول نقادو مزيان ونقص الان تقويرات الامام. بسم الله بحال هكا. نحاول ندور يديا، نحط هنا يدي ونحاول ندور يديا مع نقص ويتقطع. نحاول ندور يدي ونقص بحال هكا. هذه هي الضوفه ديالي. ناخذ التركيز من هنايا، كيقولوا التركيز، المهم ناخذ التركيز من هنايا باش يعني نفس اللي عندي التركيز هنا هو اللي غادي ندير معكم. ناخذ الثوب، هو هذا الثوب اللي شاط ليا كما كتشوفوا. حتى الخطاط هما يكونوا بحال هكا، يعني يكون عمودي ما يكونش افقي. او بعد ما قاديت الثوب نيت قلت لكم على 4. ها هو راه مغلق من هنايا، من الفوق مغلق، متني على 4 مغلق. يعني وحاولوا تقادوا الثوب مزيان، ما يكونش الديكالاج هنايا. حاولوا تقادوا الثوب مزيان. نبداو دابا في تفصيل لكم او ليمونج. اول حاجه ناخذ التركيز كما هنا دائما عبروا، عاودوا خذوا العبار باش حيت هنا غيلصق. عندي هنايا 19 ونص، يعني بالتدقيق عندي 19 ونص. غادي ندير هنايا التركيز 19 ونص، ومن هنا يعني هنايا عندي في الطول، قلت لكم الطول الحقيقي طولكم عندي 35 سنتيمتر. غنقص منها 6 اللي ضفت يعني في الكتاف، طيح الكتاف، يعني 35 ناقص 6 كتساوي 29. نضيف ليها 4 سنتيمتر ديال اللوبلي، يعني عندي هنا 33 29. هنا جاتني 29، ها هي 29. يعني كون غيكون صغير نضيف ليها 4 سنتيمتر يعني 33. غادي نهبط هنايا فم الكم، يعني هذا هو اللوبلي. غادي نهبط هنايا فم الكم عندي 12، غنضيف ليه سنتيم، يعني 12 غندير 13. هذا هو الكم. عندي هنايا غادي ندخل 3 سنتيمتر، يعني هنايا غندخل 3 سنتيمتر، وغادي نسطر من هاد النقطه الى هاد 3، يعني هكا. وهاد النقطه يكون عادي، يكون عادي. هذا هو الكم. نقصوا الان. بسم الله على بركه الله. نقص جلابه مخزنيه كتجي زوينه ما شاء الله بالنسبه للاولاد وبالنسبه للبنيتات الصغار.
جربوها طبقوها ان شاء الله على الثوب. نقطع بحال هكا، يعني نقطع هكا يعني لكم ساهل. هذا هو الشكل الكوب، يعني كيجي بحال ما هكا. القب ديال الجلابه يعني الجلابه كيكون عادي بحال ديال الجلابه العصريه. الجلابه المخزنيه كيكون بحال يعني الا بغات السيده طولو. غندير هنايا 30 سنتيمتر، هاي جاتني هنا 30، يعني غادي ندير مستطيل هكا 30. غادي نخدم على هذا المستطيل من هاد الجهه. نذكركم بعدا هنايا هاد الجهه مغلقه، هو متني على 2. ها هو كما كتشوفوا الثوب متني على 2 مغلوقه، وهاد الجهه مفتوحه ومتني على 2. كما خديت هنايا 30 سنتيمتر، هاهي كما كتشوفوا 30. وهنايا غادي ناخذ طول 30، وفي العرض غادي ناخذ 25. ممكن تاخدي من 22 الى 25. انا غادي ناخذ يعني من 22 الى 25. غادي ناخذ هنايا 25 بحال هكا، ونحصر بحال هكا، ونحصر المستطيل ديالي من هنايا من هاد النقطه 30. غادي ندخل ب10، يعني بحال القب الاخر. شوفوا داك الدرس ديال القب ان شاء الله في الفيديو الاخر. هنايا 10 سنتيمتر، يعني هنا غادي ندخل من هاد النقطه ديال 30 غادي ندخل ب10 سنتيمتر. يعني في اللي يقول لكم هنايا تخليوها 20، ولكن باش تفهموك اكثر يعني 30 هنا 30 وفي العرض 25. ندخل هنا ب10 سنتيمتر، يعني هاد ديال الكول ديال فين يتلصق القب. من هنايا غادي ناخذه من هاد النقطه حتى هنايا. نعبر اولا الكول ديال القدام، هذا هو ديال الامامي، يعني نفس الطريقه. ها باش يكون واضح لكم، عندي هنايا 9 سنتيمتر بالنسبه للامامي. بالنسبه للخلفي عندي هنايا الكول شحال هنايا، عندي هنا 6 سنتيمتر، يعني 9 غنضيفها 6 يعني غتعطيني 15. هاد 15 غادي ناخذها من هاد النقطه حتى هنا، يعني بحال هكا. فين جاتني 15 جاتني هنا، يعني بحال هكا. هنا فين جاتني 15 سنتيمتر. دابا غنسطر من هاد النقطه حتى هنا، يعني هادشي كلشي غيتلغى كما قلت لكم. غادي ناخذ النقطه حتى هنايا، غنسير هاد النقطه حتى هنا، وهذه غادي نقسمها على جوج باستعمال السنتيم. اكيد نقسمها على جوج، ندير النقطه هنا نقسمها ثاني على 4 نفس الطريقه ديال القب الكبير، يعني هكا. غادي ندخل هنايا بسنتيم، غندخل هنا بسنتيم بحال هكا، ونخرج هنا بسنتيم، وغادي نقوس القب ديالي ونقطع الان بحال هكا. كيجي ساهل. نقطع هذا، نحاول ندور المقص ودايما نحط يديا بقاو تقص الثوب باش تعلموا كيما قلت لكم توصلوا اكثر. حاولوا ديروا جلاب مخزنيه للبنات. تبعوا هذا الفيديو مزيان، نتمنى نكون وصلت لكم الفكره، يعني الفائده نفيدكم ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال القب، كيجي زوين ما شاء الله، كيجي رائع. وهذه هي جلابه مخزنيه بالنسبه للاطفال، كتجي روعه ما شاء الله. وهذا هما الكميمات او ليمونش، هادو هما الكمام. ما تنساوش تفعيل الجرس، وما تنساوش تابوناو في القناه ديالي، وما تنساوش شي تعليق زوين. ومرحبا بكم على قناه ريان، ونتسناكم ان شاء الله في فيديو جديد. مرحبا بكم على قناتي، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.